أجمل نساء الأرض، هذا ما نعرفه عن سيدات روسيا، لكنها ليست السمة الوحيدة التي يمتلكونها، فهن يتمتعن بشجاعة ونخوة كبيرتين. وإذا ما سافرت إلى روسيا وتعطلت سيارتك على الطريق، فتوقع أن أول من يقف لمساعدتك قد تكون امرأة. وإذا ما كان ذلك في فصل الشتاء والحرارة في أدنى مستوياتها، فتوقع أيضا أن تكون السيدة التي هبت لنجدتك ترتدي تنورة قصيرة، فذلك شائع للغاية في روسيا. ومهما كان المستوى المادي سيئا للفتاة الروسية، إلا أن الاحتفاظ بشكلها الخارجي ومحافظتها على أناقتها يعتبران من أولوياتها. لا تفهم روسيا بالعقل ولا تقاس بالمعايير، إذ أن لديها قواما خاصا. عبارة شائعة عن روسيا: البلاد التي تجد فيها ما لا يوجد في غيرها من عادات وتقاليد غريبة. شعب ودود لكنهم جديون مع وجوه عابسة، فالناس هناك لا توزع الابتسامات مجانا. ولا تستغرب أن تتعرف على 30 يلينا و40 ناتاشا في وقت واحد. فتكرار الأسماء هناك أمر شائع، حيث يستخدم 70% من الروس عددا محددا من الأسماء. والآن لنتعرف أكثر عن روسيا وعن عاداتها، ونجاوب عن السؤال الأهم: لماذا تعتبر المرأة الروسية الأكثر أناقة في العالم؟ هنا روسيا أكبر دولة في العالم، مساحتها تغطي ما يقرب من ضعف مساحة كندا، وتمتد عبر شمال آسيا بالكامل والثلث الشرقي من أوروبا، كما أنها تغطي 11 منطقة زمنية وتضم مجموعة كبيرة من البيئات والتضاريس، من الصحاري إلى السهول شبه القاحلة إلى الغابات العميقة. وتحتوي روسيا على أطول نهر في أوروبا وهو نهر الفولغا، وأكبر بحيرة فيها وهي بحيرة لادوغا. وتعد روسيا أيضا موطنا لأعمق بحيرة في العالم وهي بحيرة بايكال، وتحتوي على 20% من إمدادات المياه العذبة في العالم، إضافة إلى أنها أقدم بحيرة في العالم. فهي موطن لما يقرب من 1700 إلى 1800 نوع من النباتات والحيوانات المستوطنة. أما سكان روسيا فهم متنوعون تماما، إلا أن معظمهم من أصل روسي، ولكن هناك أيضا أكثر من 120 مجموعة عرقية أخرى. يشكل الروس 77.7% منها، ويتألف باقي السكان من 3.7% من التتار، و1.4% من الأوكرانيين، بالإضافة إلى البشكير والشيشانيين. يتركز معظم السكان الروس في الجزء الأوروبي من البلاد، خاصة في موسكو وسانت بطرسبورغ، وهما أهم مركزين ثقافيين وماليين في روسيا، ومن بين أكثر المدن جمالا في العالم. الثقافة الروسية. يبلغ عدد سكان روسيا أكثر من 144 مليونا، وتعتبر اللغة الروسية هي اللغة الرسمية في البلاد، ويتحدث العديد من الروس اللغة الإنجليزية كلغة ثانية. وهناك أكثر من 100 لغة من لغات الأقليات يتم التحدث بها في روسيا اليوم، كما تضم ما يقرب من 5000 جمعية دينية مسجلة في روسيا. أكثر من نصفهم يتبعون الكنيسة الأرثوذكسية الروسية. أما الإسلام فهو ثاني أكبر ديانة فيها، فحوالي 10 إلى 15% من الروس يعتنقون الإسلام. أما الديانة الثالثة الأكثر شعبية في روسيا بعد المسيحية والإسلام هي التانغري، وهي شكل من أشكال الديانات الوثنية والروحية والشامانية. وفي حين أن الغرباء قد ينظرون إلى البلاد على أنها قاتمة، إلا أن روسيا لديها ماضٍ ثقافي طويل وغني من الأدب والباليه والرسم والموسيقى الكلاسيكية. ولا تزال كتب ليو تولستوي وفيودور دوستويفسكي تقرأ إلى الآن في جميع أنحاء العالم. وتولي الثقافة الروسية قيمة عالية للوطن والأسرة، لأن الحكم السوفيتي السابق الذي كان قائما ترك انطباعه على الثقافة، وخلق خوفا وانعداما للثقة لمن هو خارج الأسرة. تتمتع روسيا بتقاليد غنية من الحكايات الشعبية المستمدة من عدد من الأساطير والتقاليد السلافية. فهناك بابا ياغا، وهي امرأة عجوز تشبه الساحرة، تعيش في الغابة في منزل يرتكز على أرجل الدجاجة وتحيط به الجماجم والعظام. وحكاية أخرى تحكى عن طائر النار، وهو مخلوق مسحور به ريش ناري ويصعب الإمساك به. النساء في روسيا.
تتغير معايير الجمال حين تنتقل من منطقة إلى أخرى في روسيا، وذلك بسبب التنوع العرقي. ففي الجزء الأوروبي هناك معايير خاصة بالسيدات ذوات العيون الزرقاء والشعر الأشقر، بينما في الجزء الشرقي لدى الناس شعر أغمق وعيون بنية تمثل معايير الجمال. وبعيدا عن التنوع العرقي الكبير، إلا أنه لا يمكن إنكار جمال المرأة الروسية، ويعتقد على نطاق واسع أنهن أجمل النساء في العالم، حيث يمتلكن وجوها لطيفة مع عظام وجنتين أعلى من المعتاد. وأكثر ما يميز النساء هناك هو اهتمامهن بمظهرهن بشكل كبير، وإنفاق الكثير من الأموال في سبيل الظهور بأفضل شكل. وتعتبر الأنظمة الغذائية الصحية والذهاب إلى صالة الرياضة والتدريب من بين الأولويات الرئيسية للسيدات الروسيات قبل الزواج وبعده. الأهم من ذلك أن تعرف أن المرأة الروسية كيف تبدو جميلة وطبيعية في نفس الوقت، وبسبب متابعتها لآخر الاتجاهات في صناعة الأزياء واختيارها للأزياء الملائمة وجمعها الملابس بطريقة متوازية، جعل منها كل ذلك المرأة الأكثر أناقة في العالم. عادات غريبة. يشتهر الشعب الروسي بكرم الضيافة، ولا يذهبون لزيارة شخص بدون هدية، إلا أنهم يؤمنون بالخرافات بشكل كبير. فالمرآة المكسورة والملح المرشوش قد يجلبان الحظ السيء، كما أنهم لا يصفرون في المنازل لتجنب خسارة المال. وعندما يعودون إلى الغرفة بسبب نسيانهم لشيء ما، فعليهم أن ينظروا إلى المرآة قبل أن يغادروا مرة أخرى. ويشتري الروس دائما عددا مفردا من الزهور، فالعدد المفرد يقدم في الأفراح، أما العدد الزوجي فيقدم في المناسبات الحزينة. وفي روسيا لا تستغرب أن ترى أطفالا يقودون السيارة بمفردهم. هذا ما قد يبدو غريبا لدى معظم الناس، لكنك في روسيا قد تجد طفلا بعمر 6 سنوات يقود حافلة كبيرة، فهذا هو الأمر الطبيعي. أما غير الطبيعي هو أن توقفه وتسأله عن أهله. فما رأيك بروسيا وعاداتها؟ وهل زرتها من قبل أم أنك ترغب بزيارتها؟ أخبرنا ذلك في التعليقات. وللمزيد شاهد من هنا وثائقي أوكرانيا، بلد أجمل نساء العالم.